السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الدكتور مجدي عبد الرازق، استشاري جهاز هضم وكبد وحميات. أتشرف بوجودي معكم. النهارده إن شاء الله هنتكلم عن موضوع الإمساك. والإمساك في منه الحاد اللي هو بيقعد أيام وأسابيع، وفي منه المزمن اللي هو بيقعد شهور وفي بعض الأحيان سنين. بالنسبة للإمساك هو عبارة عن قلة عدد مرات التبرز أقل من الطبيعي بالنسبة لهذا الشخص. طب وهو الطبيعي إيه عادة؟ الطبيعي إن الشخص يتبرز من مرة لثلاث مرات في اليوم، أو على الأقل ثلاث مرات في الأسبوع. بالنسبة للإمساك هو إن التبرز، عدد مرات التبرز بتقل عن المعدل الطبيعي بتاع الشخص نفسه، وفي نفس الوقت بيحصل نوع من أنواع الصعوبة في الإخراج، أو إن البراز يبقى ناشف لدرجة مؤلمة. الحالات دي بنسميها إمساك. طب بالنسبة لموضوع الإمساك، هل ليه مضاعفات؟ طبعا. ممكن تؤدي إلى بواسير، ممكن تؤدي إلى شرخ شرجي، ممكن تؤدي إلى انسداد معوي. طبعا يبقى لازم إن احنا نعرف إيه هي أسبابه وإزاي نتخلص منه. أهم أهم سبب من أسباب الإمساك هو إنك أنت أساسا بتاكل أكل غير صحي، بيبقى قليل الألياف، نسبة الألياف اللي فيه، أو إنك أنت ما بتلعبش رياضة بطريقة منتظمة، أو إنك أنت عندك سمنة وبالتالي دي بتعوقك عن الرياضة، أو في نفس الوقت إنك أنت نظام الأكل بتاعك بيبقى المية اللي فيه قليلة، يعني أنت ما بتشربش مية بدرجة كافية. كل دي من ضمن الأسباب اللي بتؤدي إلى الإمساك. طبعا بالنسبة للإمساك بيبقى موجود في الناس الكبار أكتر، لكن أيضا موجود على مستوى كل الأعمار، وبالسيدات أكتر كمان من الرجال. وحتى بنلاقيه في الأطفال، الأطفال اللي هم لسه مولودين. في بعض الأحيان بنلاقي أمراض خلقية زي الهيرش سبرينج ديزيز، مرض الهيرش سبرينج، أو زي في الهيرش سبرينج ده عبارة عن إن الطفل بيبقى مولود وفي بعض المناطق في القولون ما فيهاش خلايا عصبية، وبالتالي الحركية اللي فيها بتبقى مش موجودة، وبالتالي الطفل بيعاني من الإمساك. كذلك بالنسبة لبعض الأطفال بيبقوا مولودين وفتحة الشرج نفسها مقفولة. طبعا في الحالة بتاعت هيرش سبرينج، وفي حالة فتحة الشرج مقفولة، دي الحالات دي بتبقى محتاجة جراحة. لكن في بعض أسباب تانية بتبقى موجودة للإمساك، زي مثلا القولون العصبي يعمل إمساك. كذلك بعض الحالات زي الالتهاب المزمن للقولون، زي الكرونز، زي القولون التقرحي. كل الحالات دي كلها بتؤدي إلى إمساك. أيضا في حالات أخرى اللي هي السيدات اللي هم بعد الولادة نتيجة العمليات بتؤدي إلى إمساك. طيب بالنسبة لبعض الأدوية، بعض الأدوية اللي احنا بنستعملها أيضا بتؤدي إلى الإمساك، وساعات الدكتور يلاقي إن مفيش أي سبب آخر غير هي الأدوية اللي المريض بياخدها، زي أدوية الضغط. يعني احنا عندنا مثلا الأملوديبين أو الألكابريس، او البيتا بلوكرز زي التينورمين. كل الادويه دهيت للضغط بتؤدي الى امساك، او ادويه الحموضه اللي فيها الومنيوم ايضا بتؤدي الى امساك، او الادويه الخاصه بالاكتئاب ممكن تؤدي الى امساك. طبعا الدكتور اساسا اثناء ما هو بيكشف على المريض وكده بيدور على الاسباب اللي بتؤدي الى الإمساك، وبالتالي فبياخد التاريخ المرضي، بيكشف على العيان، ساعات بيعمل بعض التحاليل عشان يعرف المريض ده عنده إمساك ليه، أو إيه سبب الإمساك اللي عنده. طبعا من أهم الأسباب اللي هي أساسا بتؤدي للإمساك، زي ما اتفقنا، قلة الحركة وقلة شرب المية، وفي نفس الوقت
الغذاء الغير صحي اللي هو اكلات فيها الفايبر قليله. طيب، مهم جدا ان احنا نعرف ان الامساك ده مش مرض، ده عرض. وبالتالي احنا لازم نشوف ايه المشكله بتاعت المريض. يعني المريض ده اساسا اثناء ما هو بيتبرز بيحزق، او بياخد وقت طويل اثناء التبرز، او البراز بتاعه بيبقى ناشف قوي، او في الم جامد في بطنه، او انتفاخات، او زي ما اتفقنا ان هو اساسا يقول لك انا دخلت الحمام بس ما خرجتش كل الفضلات بتاعتي. كل الحاجات دي كلها احنا بنسميها اعراض الامساك. وزي ما اتفقنا ان من ضمن الاسباب بتاعته اسباب خلقيه، اللي احنا قلنا عليها الهيرش سبرينج، او ان فتحه الشرج نفسها بتبقى مقفوله، او في اسباب تانية زي ما قلنا اللي هي قله الحركه وعدم اكل الفايبرز في الاكل. والفايبرز دي موجوده في الفواكه وفي الخضروات وفي البقول ايضا موجوده. مهم جدا ان احنا نعرف ان في بعض الحالات اللي احنا بنلاقيها، ودي من ضمن الحالات الخطر اللي فيه ممكن يكون سرطان في القولون هو اللي عامل الامساك. وده عادة بنلاقيه في الناس الكبار في السن، او ممكن يكون في سرطان اخر في منطقة تانية زي المثانة، او في منطقة تانية في الحوض يكون ضاغط على القولون برضك يؤدي الى امساك. او مرض يكون زي السيلياك. مرض السيلياك ده اللي هو نوع من انواع الحساسية ضد القمح، ممكن يؤدي الى امساك. طيب، بالنسبة اتفقنا ايضا ان في بعض الادوية اللي هي بتؤدي للامساك، اللي هي زي المورفين. الناس اللي هي عندها اورام او سرطانات وبياخدوا مسكنات قوية زي المورفين، ده ممكن يؤدي الى امساك. او مدرات البول، ودي بنستخدمها برضك في حالات الضغط او في حالات تورم القدمين. المدرات البول دي بتحرم الانسان من المية، وبتخليه ده يخش الحمام كتير، وبالتالي بيحصل نوع من انواع بعض الاحيان جفاف شويه، وبالتالي قله الميه دهيت ممكن تؤدي الى امساك. زي ما اتفقنا الحالات اللي هي زي ادويه الضغط، زي الالتيازيم والالكابريس، كل الحالات دي هي اساسا بتؤدي الى امساك. طيب، في برضك حالات المرضية بتؤدي إلى إمساك، زي خمول الغدة الدرقية، وزي النشاط الزايد للغدة الجار درقية، وزي زيادة نسبة الكالسيوم. الحالات دي كلها بتؤدي إلى إمساك. طيب، بالنسبة أيضا الإمساك ده مهم جدا إن احنا نعالجه. وفي نفس الوقت ايه هي طرق المعالجة؟ ان احنا نغير من اسلوب الشخص في الحياة. يعني مثلا ننصح الشخص اللي عنده امساك ده ان هو ياكل فواكه وخضروات وحاجات فيها فايبر زي الردة، او ان احنا نخليه ننصحه ان هو يلعب رياضة، عشان السمنة وقلة الحركة بتؤدي الى خمول في حركة القولون. او ايضا ننصحه ان هو يشرب ميه كتير. شرب الميه الكتير بيساعد القولون على الحركه. كل الحاجات دي مهمه جدا بالنسبه لمريض الامساك. وفي نفس الوقت بنساعده ايضا بان احنا في بعض الاحيان بنديله ادويه تساعد في علاج الامساك، زي الملينات. والملينات انواع، في منها اللي هو اساسا بيساعد على ليونة البراز، وفي منها اللي بيساعد على زحلقة البراز، وفي منها اللي بيساعد القولون على زيادة الحركية بتاعته، وفي منها اللي بيستخدم يعني حاجة زي بتزود الضغط الاسموزي، وبالتالي بتزود
الميه في البراز، وبالتالي بيحصل نوع من انواع التبرز. وفي منها اللي هو زي بيعمل كده زي نوع من انواع بيخلي البراز يتجمع مع بعضه، نوع من انواع زي الردة ايضا بتخلي البراز يتجمع مع بعضه، وبالتالي بنسميها بلق ملينات بتساعد التبرز. طيب بالنسبة بالنسبة للعلاجات بتاعة طب بالنسبة ازاي احنا بنشخص الحالة. طبعا بالنسبة لتشخيص الحالة زي ما اتفقنا، بنسمع التاريخ المرضي وبنكشف على المريض، وبنكشف على بطن المريض، وبنكشف على فتحة الشرج. ممكن نلاقي فيه بواسير، ممكن نلاقي فيه شرخ شرجي، ممكن نلاقي مشاكل في المستقيم بتاعه. ايضا بنحاول بقدر الامكان نعمل شويه فحوصات زي صوره الدم، زي اختبار الغده الدرقيه، زي وظائف الكلى، زي اشعه تلفزيونيه. ممكن يكون عنده التهابات في المراره او في حصوات في المراره. كل الحاجات دي كلها بتساعدني في تشخيص حاله المريض. اشكركم جزيل الشكر، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.